خلينا نكونوا صريحين، راه بزاف ديال الناس عارفين شنو خصهم يديروا وعارفين الوقت كيدوز ومع ذلك كيضيعوه. علاش؟ المشكل ماشي أنك ما عارفش، وماشي أنك غبي ولا كسول. المشكل أنك كل مرة كتقول غدا غنبدا، غير هاد المرة، دابا ما عنديش المزاج، وكيجي الليل وكتلقى راسك ضيعتي النهار كامل وانت عارف باللي ما خاصكش دير هاد الشي. الصراحة السبب الحقيقي هو الخوف، الخوف من الفشل أو لا حتى الخوف من النجاح، حيت إلا بديتي بالجهد غادي تولي مسؤول وغادي تحاسب على راسك، وتضييع الوقت كيخليك مرتاح دابا ولكن كيقتلك من الداخل شوية بشوية. دماغك باغي الراحة السريعة، التليفون والفيديوهات scroll، أما الخدمة فهي كتطلب الجهد والصبر، وانت بلا ما تحس كتختار السهل، كتجاهل المفهوم. وهذا الشيء علاش غادي نسميوه تضييع الوقت وانت عارف. غادي نعطيك حلول واقعية بلا فلسفة. حل واحد، ما تنساش تحس بالحماس. الحماس ما كيجيش بلا خدمة، كيجي من بعد ما تبدا. حل جوج، ما تبداش كبير، غير 20 دقيقة، 20 دقيقة التركيز راه كافية باش تحركك. حل ثلاثة، حيد أكبر سبب للهروب. إلا كان التليفون بعدو غير ساعة، ساعة وحدة. الوقت ما كيضيعش بوحدو، حنا اللي كنضيعوه حيت حنا اللي ما باغينش نواجهو راسنا. دابا من بعد هاد الفيديو يا اما ترجع تضيع الوقت يا اما دير خطوة صغيرة وتبدل القصة. ولكن خليني نقول لك حاجة مهمة، وماشي باش نضغط عليك، غا باش نكونوا صريحين انا وياك شي شوية. التغيير راه ما كيبانش ما بين ليلة ونهار، وما كيحس به حتى واحد في البداية، غير انت اللي كتعرف واش درتي داكشي صغير ولا هربتي بحال كل مرة. بزاف ديال الناس كيتسناو شي حاجة كبيرة باش يتبدلوا، ولكن الحقيقة هي أن أغلب التغييرات الكبيرة بدات بحاجات ما كيتشافوش: دقيقة تركيز، قرار صغير، مرة وحدة قلتي فيها دابا. وما خاصكش تكون قوي بزاف ولا حتى منضبط بزاف ولا حتى واثق بزاف، خاصك غير تكون صريح مع راسك. إلا اليوم ما درتي والو، قولها مع نفسك ما درتش، وما تبررش وما تكذبش على راسك، وحاول غدا محاولة صادقة. راه الحياة ما كتبدلش حيت سمعتي فيديو، ولكن حيت قررتي دير شي حاجة مختلفة ولو كانت صغيرة. دابا من تسد هاد الفيديو ما خاصكش تغيير حياتك كاملة، غير حبس الهروب شوية وبدا من الحاجة اللي هربان منها. وما تنساوش هاد الهضرة كاملة اللي قلت لكم من القلب ديالي الخالص. ولا عجبكم المحتوى قولوا لي ونزيد نكمل لكم في هذا المحتوى. وما تنساوش خوكم انا، وتهلاو في راسكم.